ветками. Быть хочу лишь с тобой, от секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой, заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь перед тобой, будто молятся, я склоняюсь перед судьбой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. بيترو بيوصل الأمانة لجولي خان من مرته، بس بيسمع جولي خان كيف عم يخطط لقتله وقتل زليخة. مرت الطحان عم تعتني بآلتان. ماريسا للمرة الثانية بتفشل بالهروب، والعصابة ببلشوا يقلقوا بخصوص حقهم بالمصاري. قبل ميد بيدرى بموت خادمه بالغابة وبيعرف انه مصرياته انسرقوا. قالوا لي شو اللي صار معه. أنا كنت حاسة. عايش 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 يا صبية، عم يتنفس. إذا عايش خلونا نفوته على البيت، ساعدوني نفوته لجوا. يلا انتبهوا منيح، بيكون عم يتوجع. ليديا أنت جهزي التخت والمي السخنة. يلا بسرعة على مهلكن، فوتوا لجوا. ايه انتبهوا منيح. انتبهوا شو عم تعملوا، على مهلكن عليه. يلا شايلينه منيح يا صبية، لا تخافي، إصابته مو كتير قوية. على فوتوا مهلك على لجوا. مهلك. لهون شوي ماما شوي. شو صار معه؟ ليديا وين- ليديا وين البكي ليش ما بفيد بهالحالة؟ بهيك وضع، بدنا نسكر له جرحه. روحي جيبي مي مالك سخنة شايفة؟ وشقفة نظيفة. يلا استعجلي. الظاهر ما قدروا عليه. يا رب يسامحني. لأنه جماعتي قاعدين بلا شغل وعم يكشوا دبان، صايرين تنابل. قلنا كذا نهار ناطرين يدفعوا حق المخطوفة. خطفناها والشرة ما عاد بده إياها. معقول؟ ومين هالمخطوفة؟ وحدة شيطاني مستعدة إنه تقتل كرمال تهرب بس، فاضطرينا نربطها بسلسلة. ايه وشو عم تعمل عندك؟ لك لازمته لواحد تركي بشغلة. ومين هالتركي؟ هات لشوف. ما بعرف بصراحة، ما شفته، بس شكله واحد معبى مصاري. من كم يوم اجى لعندي زلمة وظايف بعرفه من التجارة، طلب مني اخطف له اياها واعطاني سعر حلو. وينه لهلا؟ مو جاي؟ لك هي هون المشكلة، الأرض انشقت وبلعته، ما بين أبدا. ومثل ما بتعرف البضاعة البشرية بيجي من وراها مشاكل كتير. ايه شي مزعج، معك حق. قلت لك يا جوري ما بدها تاكل، ما ضربة عن الأكل، خليها تموت. هات أعطيني. اسمعيني يا حلوة، عنا أمر إنه نطعميكي، إن كان برضاكي أو غصبا عنك. طيب شكلها ما رح تفهم بالمنيح. يلا امسكها يا ديمان. يلا إيه تعي لهون. ايوه برافو عليكي. جوري اسمع، ما فهمت ليش عم نعتني فيها ومدارينا مثل التحفة؟ موعودين بمصاري كتير فيها. بس لهلا ما دفعوا عليها هدول الأتراك.
عايشة عم تاكل على حسابنا وتخسرنا. معك حق بكلامك، هي مرة حلوة كتير ها. لا لا جوري، ما بيصير تعمل هيك يا زلمة، انتبه. لك أنا لمين بدي أعمل حساب؟ مو معقول نضل عم نحرسها هيك، على الأقل منسلي حالنا. أي مو فارقة معي لا نيل ولا حدا. خلاص عيب عليك، اضحك. تفكر بهيك شيء ها؟ خلاص ماشي ماشي، بس آخر شي هيك رح يصير. يا روحي اتحمل، هلأ بعد شوي بتصير منيح. صدقني رح ضل جنبك وما رح ابعد عنك ولا لحظة، لا تخاف. معك حق يا بنتي، هيك أول ما بفتح عيونه رح يشوف وقفتك معه وأكيد رح يحبك. خليني أقوم وأنتي ساعديني بتظبيط المخدة. أيوة هيك. كأنه القدر ما بده يفرقنا عن بعضنا. إذا ما جمعكن بفرحة بيجمعكن بغير أسلوب. بتعرفي ليديا اليوم لما ودعت أولغا شو قالت لي عن حياتها؟ حكت لي عن زوجها يلي مات. إنه شو بدك؟ لا ولا شي. إذا ولا شي ما في داعي تفوت لهون، الزلمة نايم. يلا روح. شرف يا محترم، وصلنا. هذا هو الفندق. خود، شكرا لك أخي. سلم يديك. أوبا، عفوا. مين صاحب الفندق؟ أنا صاحبه، شو بتريد؟ أعطيني غرفة، بدي أحسن وحدة، وبدي مشروب وشي ياكله. بدك تاكل هون ولا بالغرفة فوق؟ لك شو بك؟ أطرش أنت؟ قلت لك كل شي اللي عندي على الغرفة، وكمان بدي تبعت لي مرة. نحنا مو من هذا النوع بنوب. ايه ما يهمك. وصيلي على وحدة من المدينة، بس يكون شي مرتبة، تكون حلوة وبيضة، وما بدي شو ما كان. مفهوم؟ خودي كمان سيك. ايه مو تكرم عيونك. تفضل. شو؟ وصلته؟ أكيد. ليش طولت لكان؟ بعتذر منك، اضطريت اتأخر شوي لأني التقيت بالشيوكة على الطريق. ايه؟ وحكى لي اللي صار، وقال لي ليش ما جابوا المصاري وأخذوا الحارسة. ايه احكي. الشباب بالصدفة لقوا تركي ميت مسروق، حتى ثيابه، وعلى الأغلب هذا هو الزلمة اللي كان معه المصاري. والمصاري؟ أخذوهم كلهم. معناها في جماعة غيرنا بيعرفوا بالقصة. الشباب كمان هيك فكروا، بس بالحقيقة بافلوخة هو اللي عملها. بافلوخة زلمتنا؟ تفضل. على مهلك يا شاب، على مهلك. تفضل هون، هي أحسن غرفة عندي. يلا لك نروح جيبه لعندي.
هالشي مستحيل. هو هرب من الصبح بكير، راح بعرباية إجرة. لاقي صاحب العرباية؟ أنا لقيته، هو من عنا اسمه فلاس. حكيت معه؟ ما قدرت حاكي بدون أوامرك. ماشي، لكان روح اسأله لوين بافلوخة انضرب على قلبه وراح. ايه شو؟ أكيد بلغريتش. شو نعمل بالحارسة؟ مصاري ما في، والشباب ضايجين كتير. أنا عم قول خلينا نعطيهم ياها، قصدي إلنا كلنا. ها؟ طولوا بالكم شوي، أنا عندي تسلاية تانية للشباب وحلوة كتير، خليهم يروحوا لعند الختيار. تفضلوا يا حراس، عم بسمعكم. شو لازمكم هالمرة؟ لازمنا حارس اسمه يورملاي. حارس؟ نحن ما عنا حرس حدود هون يا شباب. شو قلت لكم؟ سمعتوه؟ قلت لكم مانو خاين. نحن قلنا لكم ما نو عامل شيء. لا تستعجل يا بيك، أنا شفته بعيوني لما كان رايح معكم، وكان لابس لبسكم كمان. ليكون هداك الزلمة اللي اجا وكركبنا هو كان بتياب تركية. ايه هالحكي مزبوط، اجا ورا الحارسة ولما ما لقاها راح من هون. ماريسا مزبوط، هذا أكيد يورملاي. بس هو ليش كان بلبس تركي؟ شكله كان بده يفوت بدون ما حدا يلاحظ انه غريب. طيب وينه؟ انا قلت لكم انه راح مع رجالك؟ ممكن، لانه على نفس طريقه. والثياب التركية من وين جابون؟ هالسؤال اسألوه اياه واتركونا بسلام. ايه شو عليه؟ يلا صحي، من وين جاب الثياب؟ خادم المقتول كان بلا ثياب. متأكد انه اللي لقيته على الطريق خادمك؟ معقول ما أعرف خادمي؟ عرفنا وين ندور على المصاري. لا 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 ما بقبل. مو على كيفك، غيروا السيرة. شو عم بتساوي انت وياه؟ ولا شي، عم نتدفى على الشمسات. اها. شو يا حلوة؟ معقول تضلك قاعدة هيك وما نستفيد منك؟ أكيم لقالنا شغلة جديدة، معناها ما حدا رح يدفع لنا فيك شي. شكله الزنجير التركي بطل يحبك، مالك لازمة عنده يا مسكينة. بيجوز إلها لازمة عنا نحن، بتسلينا كم ليلة. ايه يلا يا شباب نتسلى فيها سماعات لازمة. لا ترفع علي، لا ترفع علي، اتركوني، لا ترفع علي. وقفوا بدكم مصاري بعطيكم قد ما بدكم. لك التركي ما رضي يدفع عليك شيء. إذا هو ما بده يدفع في حدا ثاني بيدفع لكم، أنا متأكدة. هذا كله كذب يا شباب، لا تسلوها. بيعطيكم كل شيء بيملكم مشاني. اكذبي كمان. مين هذا الشخص؟ هو حارس حدود، هو حارس مثلي، وفيكم تروحوا لعنده، صدقوني. روحوا اطلبوا منه شو ما بدكم، اسمه يورملاي. بتكذب علينا، لا تصدقوا يا شباب. من وين معه مصاري حارس الحدود هذا؟ هو ماله أكيد عم تكذب. هو ماله حارس عادي بنوب، صدقوني. هو قائد الفرقة وبيقدر يجمع لكم المصاري بالعالم بالضيعة. خلينا ندور
مو كل يوم بصح لنا انه ناخذ مبلغ كبير ومرتب من حدا. شو رايك نروح هيك فرصة من ايدنا؟ خلاص انت وياه. اسمعي شو بدي اقول لك، اذا كنتي عم بتكذبي علينا رح موتك بايدي هدول. بدك النسوان مالن امان بنوب. احفظني واحميني يا رب ووفقني. طمني، حكيت مع العربجي؟ ايه بافلوخة موجود، هو بالفندق. كوستانتينوف؟ ايه. شو هالحكي؟ اليوم كنت عندهم، شو عم يعمل بافلوخة؟ شو بده يعمل يعني؟ طلب من العربجي ياخده على مكان غالي. أول شي قال اشترى فساتين غالية كتير وتقيلة، وبعدين أخذوا على الفندق. معناها مصرياتي معه، أنا بفرجيه شو راح أعمل فيه لهالواطي الخاين. أنت هلأ روح لعند الشباب وانتظروا تعليماتي. ها؟ تحرك يلا. هدول هنن؟ نفسهم؟ ايه هدول تياب كريم الحارس الحقير. أنا كنت عرفان. لازم نتفق مع جماعته وندور عليه سوا، هن مزعوجين منه ما رح يفلت منا. شو اسمه؟ يور مالاي. يور مالاي. لازم ندور عليه بس ما ننسى الأهم، ماريسا. بس نلاقيه ناخد المصاري ومندفع حقها. أنا رح أبعت نفس المبلغ اللي اتفقنا عليه. هذا المبلغ كبير. أنا بعرف كيف أتصرف بمصرياتي. أنت بس رح توديهم، فهمت علي؟ تحت أمرك. وقف. كيفك أكسانا؟ بعتذر إنه جيت بلا خبر. شو عم تقولي؟ ما نحن قرايبين، تفضلي ادخلي. لا شكرا، رح أنزل عند ليبوشا. وينه نيكولا؟ نيكولا ما عاد موجود. أنا أجيت لحتى أعطي خبر لفيودور. هو بالبيت؟ فيودور ما هون، عم يحرسوا الطريق بالدور وما بعرف امتى بيجوا، بس يمكن مو جاي اليوم. طيب شو بدي أقول لك، أول ما يرجع خليه يمر لعندي. ماشي؟ ماشي. شكرا. امشي. يلا. أنا جبت لك حليب تازة لتشربه. لوين بدك تروح؟ خليك بالفرشة بلا ما تتعب. ليش لا ضل بالفرشة؟ خلص طبت. طبط؟ يعني شلون؟ وشك لساته أصفر. يلا اشرب الحليب لشوف. شكرا لك كلاديفيا، انت ما قصرتي معي بنوب، بس لازم روح. مستحيل، ما بتروح. سامحني ديمتري، تعلقت فيك يا ابني. تصطفل، انت حر، تصرف يلي شايفه صح. شكلك مقرر انك تروح عند العروس. الرب يسعدك، بس ليك لا تنسى وعدتني تعزمني على العرس. طبعا. استنى، رح ضب لك اكل للطريق. ما في داعي تعذبي حالك. لا تناقشني ابدا، ما رح ابعتك ايدك فاضيه. شوي وبرجع. لو تعرفي شو زعلتيني. كان شخص منيح. طيب مرضه ما كان له علاج؟ ما بعرف، بس نحن عملنا كل جهدنا، ولهيك قررنا انه نسافر.
شافوه دكاترة مناح واعتنوا فيه. بعد فترة ما عدنا قدرنا نحركه من مكانه. زعلتيني كتير. صعب الموت بالغربة. بس أنا دفنته على حسب عاداتنا وحسب الأصول تم الدفن. ايه ممتاز. ما قصرت معه بالمرة. الله يرحم روحه. آمين. يلا روقي. هو عاش حياة كتير منيحة وكريمة، ومن بين كل هالحرس ما كان في أرجل منه بالعالم. اسمعي، لك لو تعرفي شو صار بغيابك. شو؟ شو خبصت لك خبصة هالمريسة؟ ماريسا عنا؟ لا، بس كانت هون وخبصت لشبعت. ما الساحرة ما بتقدر تعيش بهدوء بهي الحياة. معقول ما سمعتي؟ انتبهوا يا شباب، الأتراك ورانا. وقفوا مكانكن. وقفوا شوي يا حراس. نحن عرفنا شي. الحارس يلي انتو عم تدوروا عليه بالحقيقة هو حرامي وقتل خادمي واخذ المصاري. هالشي ما بيعمله يورملاي. مستحيل يسرق وما بيقتل حدا ابدا. انتو بعيونكم شفتوه بلبس الاتراك، هو شلحوا ثيابه لخادمي. وهدول المصاري كانوا لفدية صبية خطفوها قطاع طرق. هلا شو بده يصير فيها ما بنعرف. هالصبية مين بتكون؟ تاجر طلب منا نساعدها وما قال لي تفاصيل تانية. وكيف فينا نلاقيه؟ ما خبرني شي، هو سافر. شو إجنات؟ صار مفهوم ليش يورملاي اختفى؟ لا مو مفهوم. ما بتعرف هدول الأتراك شو مألفين عنه. ما بنوثق بحق الغرباء. شو يا إجنات؟ انتو بدكن تدوروا عليه ولا لا؟ شو بيعرفني؟ إذا لقيتوه أعطونا خبر، في بيني وبينه حساب. نحن منحل مواضيعنا بين بعض. هالحكي صحيح، هو واحد منا وفينا. تخيلوا نسلمكن إياه. زعيم، يعني أنا ما حسيتهم عم يحكوا عن ماريسا، مزبوط؟ ما بعرف نزار، ما بعرف. ما عاد عرفت شو بدي أعمل. بعتذر كتير عن التأخير. الخادم طلع بوقته، بس للأسف على الطريق سرقوه وقتلوه. غريبة، بالعادة منطقتنا ما بيصير فيها هيك قصص. مين ممكن يكون عمل هالعملة؟ واحد حارس. حارس؟ حارس حدود، بس تحول لحرامي. بعترف بغلطي، كنت لازم ابعت حماية مع الخادم، بس ما كان بدي عيون زيادة تتفتح ويصير شوشرة حوالين القصة. مفهوم. حارس من حراس الحدود. إذا شفت هذا الحارس بتعرفه؟ شفته كذا مرة، بتوقع إذا شفته أعرفه. طيب بدي أورجيك على شيء، بتمنى ما عذبك إذا طلبت منك تجي معي. هذا هو. البيك ضاف شوية مصاري على السعر الأساسي اللي اتفقنا عليه. فيك تعتبرها ضريبة عن التأخير اللي صار معنا. بتشكرك. البيك تبعك شخص محترم كتير على فكرة. منعتبر التأخير ما صار. شلون الصبية؟ كل أمورها تمام؟ ايه أكيد. بضاعتكم بالحفظ والصون ما فيها البلا وبمكان آمن. حلو كتير، بدي أخدها بأسرع وقت.
بس أنا بالأول لازم خلص كم شغلة. انطرني هون شوي وراجع لك. في عنا هيك ضيف بالفندق اليوم الظهر اجا وصار على راسنا، واضطرينا نجيب له مرة من المدينة ومقضية شرب كل الوقت، هو عم يغني بصوت عالي. وانت ليش ما قلعته؟ ايه لأنه يعني شو؟ شكله طامرك بالمصاري؟ ايه هو كريم، بدك للصراحة شكله غني. ها؟ أخيرا وطي الصوت. هذا نام شكله. ايه كتير منيح. خدني لعنده فورا. عم قلك خدني لعنده. عيب عليك تخون جماعتك وتسرق مصاريون يا حقيقي. طمنيني، عم يوجعك الجرح كتير؟ موجوعة شوي بس صرت أحسن. منيح، عن قريب رح تتحسني. يلا جهزي حالك، بدنا نمشي. لوين؟ عم قل لك قومي، بدنا نمشي. ليش واقفين؟ شيلوها. يلا قومي. اتركوني عنا. تعالي لهون بتعرفي. شيلوها. لوين رح اروح لمكان؟ يلا شوي. لوين عندي. امشي معنا. امشي. لك اتركوني، شو بدكم مني؟ اتركوها مشان الرب، اتركوها. البنت مريضة وعم تتعالج. لك اسكتي. اتركوها. استعيتي بقى. لك امشي، حاجة عندي. اتركوها بترجاكم. بعدك يا حقير، البنت مريضة ما فيها خلصنا. بترجاك. لك ليش اسكتي بقى. فيها هيك؟ فيها هيك؟ واقف انت وياه. منا. اتركوا الصبية من ايديكم فورا. سمعتوا؟ اتركوها، اتركوا الصبية وروحوا من هون فورا. مين هذا الزلمة صاحب كرامة، اسمه أرتيمي، ومن زمان طالع عليه هذا الصيت. حبيب شو عم تتمرجل علينا يا ختيار؟ بعد من هون ولا بحرقك وبحرق المكان. ها شو بكون واقفين؟ يلا امشوا قدامي. لا يلا امشي امشي امشي. ليش واقفة هون؟ ناطرتك. صاير شي؟ أولغا اجت لهون وهي حزنانة. ليش؟ فيد، نيكولا توفى. نيكولا مات؟ هي بالبيت؟ ما أنا موجودة هون. وينها؟ قالت لي إنه راحت لعند ليبوشا. فيدي استنى. اوعك تصرخي، ما رح اعمل لك شي لا تخافي. شو بدك مني؟ هلأ فيودور بيرجع. وينها ماريسا؟ كيف يعني وينها؟ مو انتو مع بعضكم؟ انتو لهلأ ما التقيتوا؟ بلا التقينا، كنا سوا كمان، بس في حدا هجم علينا لما كنا نايمين بالليل. أخدوها إلها وأنا عشوي كانوا قتلوني. وهدول مين بيكونوا؟ ما عرفتوهم؟ أنا كنت مفكر إنهم الحراس،
هي معنا بالضيعة؟ لا، هي مانا بالضيعة. كل الناس عم يدوروا عليها، حتى يورملاي. لما بترجع لعندكم أو لما بتلاقوها قولي لها إني لسه عايش وإني عم بستناها. ايه أكيد رح أقول إنك أجيت لهون، بس أنا صحيح، شو كان بدي أقول لك؟ قليلي. هون بين حرس الحدود طلع في واحد خاين وبحياتها ما صارت من قبل. شو هالحكي اللي عم تقولي؟ لا، وفوق هيك هذا الحارس كان يعتبر قائدهم. انت بتعرفيه، لك شو بهيك يلي كان يحب ماريسا اسمه يورملاي. المهم انه هو راح لصف الاتراك مشان ينتقم. يورملاي؟ ايه، يورملاي. بتعرفي شو عم فكر؟ هو بسبب هي الحية جن وطق مخه، لأنه بحياتها ما صارت عنا هون حرس حدود يخون. لهالسبب مستنفرين والشباب عم بيدوروا عليه كل الوقت. بس عبس هيك فجأة اختفى وما حدا بيعرف وين متخبي. ليبوشا، بتعرفي إني شفت حارس اسمه يورملاي؟ شو هالحكي؟ إيه، بالفندق يلي على الطريق. وكيف كان شكله؟ هو مثل تفضل، هاي القفص مع الطير. تفضل استلم البضاعة. شو يا أكيم، وين البضاعة؟ شو هالمسخرة هي؟ صار سوء تفاهم، أنا بأكد لك إنه رح ينحل الموضوع بأسرع وقت. بسرعة؟ ما عندي وقت أبداً، وهالبنت بدي إياها صاغ سليم. أنت طلباتك أوامر. تفضل معي. وهي الفطور تبع ليكو اسكتي اسكتي. شو هذا اللي صاير؟ مين عمل هالعملة؟ انت شو اللي خلاكي تقتلي؟ جريمة بالفندق تبعي. شو هذا اللي عملتيه؟ انت كيف بتعملي هيك؟ انا ما قتلته، صدقوني ما قتلته، انا ما دخلني بشيء. شلون بدنا نصدقك والسكينة موجودة بإيدك؟ هذا كله بسببك. لك انت شلون بتجيب هيك اشكال لعنا؟ لك انت ليش هيك عملتي؟ ليش قتلتيها مجنونة؟ هذا السكين اول مرة بحياتي بشوفه. ماما، شو يلي صاير؟ شو هالصريخ كله؟ اطلعي من هون انت وياها وخبر الشرطة فورا. ما رح تروحي من هون لمكان، رح مسكك بإيدي للشرطة. لا تعمل هيك، بترجاك لا تجيب الشرطة. هون رح تتحاسبي على كل شيء، ما رح تنفدي أبدا. شو هذا اللي شايفته؟ ديمتري شو صاير معك؟ لك انت مثل النار يا ابني، بكير تقوم من التخت، لازم ترتاح اكثر. قوم معي يلا ساعدني، انت حدا عنيد وما بتسمع الكلمة. ارتكي علي هلا بتصير منيح. اخ قديش طلعت بتحبها لعروستك، يعني ما قدرت تصبر، بس اكيد انت كتير مشتاق لها، لهالسبب مرضت بزيادة. يلا لا تخاف حبيبي، أنا رح أهتم فيك. لك شو؟ ما بعرف، دورت بكل مكان ما لقيت حدا. نقلع من وشي. طيب شو فيني ساوي؟ خلص روح. رجال يدوروا بكل البلد بس ما لقوها. كأنه الأرض انشقت وبلعتها. وهلا شو بدنا نساوي؟ شو بدي يقول للبيك؟ هاي مصيبة.
البيك ما بخل بالمصاري ودفع مرتين كرمال توصلوا هي البضاعة. ما في نقاش بهالموضوع، بما انه الشروة ما تمت. هي المصاري تبعك. أنا ما بتعامل بهالطريقة. البيك بده هي البنت عايشة وبصحتها ومو غازستها إبرة وبدكن تلاقوها. خلي المصاري بجيبتك. استعجلوا شوي، أنا ناطر هون. ايه، أنا بورجيكم كيف تركتوها. يا حشرات يا حيوانات، كيف قدرت تهرب منكم؟ كانت مربوطة بسلسلة حديد يا كلاب. إيه، احنا كلياتنا ما قدرنا عليها من كتر مالها قوية. هذا الكلام بيطلع منك أنت يا جوربي؟ حسابكم بعدين، رح تشوفوا بعينكم كيف رح الاقيها ورجعها لهون وما تاخذوا ولا ليرة من وراها. ساعدوني يا ناس، في حدا سامعني؟ لك افتحوني! بترجاك يا إلهي برحمتك وقدرتك القوية ساعدني لعالج هالشاب المسكين ليقوم. دخيلك يا ربي ساعده لديمتري، شاب طيب وبحاجة مساعدتك. ساعده ليشفى، ساعده ليطلع من هي المحنة. رح لاقيك يا حبيبتي، رح لاقيكي بس تنطريني. لا تخافي. هاي الحرارة ما عم تنزل. لك بلش يهلوس الصبي، رح يموت بين ايدي. أنا لازم روح لعند المحترم أرتيمي لحتى يشفيه. أكيد بلاقي عنده العلاج. ماريسا حبيبتي لا تخافي. روق روق ديمتري، رح جهز العرباية فورا. يا روحي. شو لوين رايح؟ أنا جاي لحتى أوصل رسالة لمصطفى بيك. شو هالرسالة؟ اليوم ما جابوا البريد. أستاذي أيدن بيك كتب قبل موته ووصاني سلمه إياها. الرسالة اللي معك من أيدن بيك؟ سعادة السفير له زمان ناطرها، هات لوصل له إياها. بس هو أمرني وصلها بإيدي. إيه، أنا رح أوصلها. مصطفى بيك مشغول كتير وأمر ما فوت حدا. روح. حضرتك لازم تعرف انه جولي خان كان بده يقتل زليخة، بس انا انقذتها. زليخة عايشة وناطرة ابنها من جولي خان، بترجاك تحميها. لعمة بقلبك. وقف حبيبي، ما بدنا حدا يشوفنا هون. أنا بفرجيكن. عم وجعك؟ لا، شو هالحكي، ما عم توجعيني أبدا. ايدك عن جد خفيفة كتير يا ليديا. انت اكيد متعلمة تمريض والعناية بالمرضى، مو هيك؟ لا، شو عم تحكي ليديا؟ ما تعلمت بنوب، هي هيك من لما خلقت، ايديها خفاف وحنونة. قديش بده يكون محظوظ يلي بده ياخدها، يعني حلوة ومرباية وحنونة. تسلم، جبت لك الفطور. لا، شو هاد؟ عن جد خجلتوني، ليش عملتوا هيك؟ كان فيني أقوم وآكل لحالي. لازم حضرتك تعتني بحالك وتخفف حركتك. وليديا بتكون سعيدة وهي عم تهتم فيك. عم تنزعوني بهالدلال. بلكي تعودت عليه. طيب أنا رح أترككن وروح أشتغل كم شغلة بالفندق. ليديا ديري بالك عليه. ايه حاضر ماما. أنا بتشكرك داريا إليك سيفنا. ما في داعي تتشكرني. دوق لي هي. طيبين؟ كتير طيبين.
يعني بدك تقلي إنه الضيف إجا لحاله امبارح؟ ايه صح، لحاله. طلب نجيب له وحدة لعنده. وانتوا بتلبوا هيك طلبات لضيوفكم بالعادة؟ لا حضرة المحقق، هي أول مرة بنعملها، ولا مرة عملنا هيك شي من قبل. وانت ليش عملت هيك بالذات لهذا الزلمة؟ لأنه كان كتير معصب. يعني انت خفت انه يعمل لك شي؟ ايه بالضبط، ما كان بدي مشاكل لأنه عائلتي معي. مين غير هي الصبية اجا وزاره بغرفته امبارح؟ ما حدا. يعني مين بده يدخل لعنده؟ يعني ما بعرف، بيجوز بنتك مثلا او مرتك. وليش لا يدخلوا أهل بيتي لعنده؟ لك روق، ما في حدا سأل عنه؟ سأل عنه؟ ليش مستغرب؟ هاي الصبية أنا بعرفها، ما عندها مشاكل من قبل، وسجل القضائي نظيف، بس اللي بيفوت عاله بيعمل أي شي. ومثل ما لي شايف شربانين كتير. وحضرتك جايب لهم أنواع تقيلة. أنت بالعادة بتضيف هاي الأنواع التقيلة؟ هذا المشروب هو دافع حقه. لاحظت هالموضوع، ما بستغرب. بس الغريب بهالزلمة إنه كان مصر يسكر مثل اللي هربان من شي. قصته غريبة كتير. ما معه مصاري. معقول عم تخدمه بالدين؟ شلون يعني بالدين؟ بس شكله صرف كل مصرياته على المشروب. ما بعرف وين راح بكل المصاري اللي كانت معه. أيوة، ناقشت معك بهالزبون. بصراحة مو كل يوم بيجيك هيك واحد تقيل. الناس بس تسمع إنه في جريمة صارت بهالفندق ما بظن رح يضل يجي زباين لعندك، ورح تطلع إشاعات كتير. هي المصاري. شو عم تساوي؟ هدول المصاري رح آخذهم لمصلحة التحقيق. بس حضرة المحقق لو سمحت بلا فضايح، عندي عيلة وبنت صبية. مجريات التحقيق سرية، ونحن ما بنحكي الأسرار أبدا. واجبي إني ما أفضح الناس.